البداية خلينا نبداو من خطاب العرش نتاع ميمشيشي ولا محشيشي. محشيشي هو بال باللغة العبرية يقولوا له محشيشي. الملك تاع بوسبير كي العادة يلقي خطاب بمناسبة العرش، توليه الحكم، يلقي خطاب وكالعادة أيضا يصدعنا راسنا بحكاية تفتحوا الحدود وإحنا خاوة واليد الممدودة والشكوبي هذاك نتاعو اللي دائما يكرروا في كل عام واللي أصبح مستهلك، واللي من المفروض أي واحد تكون عنده كرامة يعني قالها مرة اثنين ما سمعنا لك صاي سي بون. راك من وقت بوتفليقة وانت تعاود في نفس كل يعني ما سمع لك بوتفليقة، ما سمع لك بن صالح، ما يسمع لك تبون واحد، ما سمع لك، راك غير قاعد. هذا الملك في كل مره يعاود يفتحوا لنا الحدود مش حدود يماك، فهمتني؟ باش نجيو نفتحوها حنايا بامر منك. الحدود هذه تفتح بالكوستون تاع الجزائريين، وحنا الجزائريين رانا شايفين باللي بالعكس مش الوقت اننا نفتحوها، من المفروض نزيدوا نبنوا سور الصين العظيم. يعني احنا رانا نطالبوا ببناء سور، لكن نتكلم على الشعب الجزائري. الشعب الجزائري يطالب ببناء سور، وسور عملاق يفصل ما بين بوسبير والجزائر، ما بين ارض الثوار وارض الجبناء. فخلي يدك في، والله العظيم حط يدك في وروح بعدنا يرحم بابك. ما تعاود لنا كل عام امد يدي ومانيش ناوي الشر للجزائر. كي تكون انت تحكم يا المحلول يا المثقوب يا المفتوح يا الملك المفتوح، دير النيف وما تجيش تعاود تقول لنا فتحوا الحدود وراك انا خاوه وما نشرح نأذيكم، لانك ما راكش انت اللي تحكم. لست انت الذي يحكم في المروك، الذي يحكم هو ازولاي، هكذا الذي يحكم هو الكيان الصهيوني. انت يعني كبيرك الحاجه الماكسيموم اللي تقدر تديرها هي انك تامر الحرس الملكي باش يحوس على الكلب نتاع بوزعيتر. هذا هو الماكسيموم تاعك، هذا اكثر امر تقدر تديره في المملكه تاعك، انك تقول للحرس يروحوا يحوسوا على الكانيش نتاع بوزعيتر. فخليك في ابو زعيتر وخليك في الجابون وخليك في احضانهم، ما عندك حتى علاقه بالسياسه. مش تعاود تتكلم في السياسه. ومن فضلك هذه تاع كل عام كل عيد عرش تطالب بفتح الحدود وتمد يدك حطها في والله العظيم حطها في وعدك يا سيدي. روح بعدنا لا اله الا الله محمد رسول الله. كل عام نفس الخطاب، مازال ما كرهش منه والله العظيم. ما عندناش احنا في الجزائر مكان ما كونك مهني باللي بعد ما جبت الكيان الصهيوني يعني كان شويه امل. ممكن تروح جبت اليهود وجبت الكيان الصهيوني وتستعدي فيهم على الجزائر، وعندك خطاب بعد خطاب العرش نتاعك، باسكو انت عندك خطابين. عملت العام اللي فات في خطاب العرش قلت نفتح الحدود، وفي الخطاب اللي موراه قلت وصفت الجزائر بالبلد العدو، وصفتنا بالاعداء، وقلت باللي راه عندك النظاره اللي تشوف بها العالم هي النظاره تاع الصحراء الغربيه. البس نواظك وروح قود يرحم بابك والله العظيم. كل مره تعاود لنا في نفس الاسطوانه. ما انت ما راكش تحكم، انت راهم يحكموا فيك الرجاله، هكذا الرجاله هي اللي تحكم. انت عباره عن الحريم السلطان، انت هو الحريم اللي كاينه في القصر هذاك، وازولاي هو اللي يحكم من الاخر. حنا نصدقوا ازولاي وما نصدقوكش انت. قال لهم الاذى مستحيل يصيب الجزائريين من جهه المروك. والله غير صح. مال الطيارات تاع الدرون هذوك واش كانوا؟ طيارات الدرون اللي تضرب بهم التجار الجزائريين وتقول الاذى مستحيل يجي من خلينا يرحم والديك. وبايع اصلك وبايع فصلك وبايع دينك وبايع شعبك وبايع بلادك. خليك في اللي راك فيه. هذا الخطاب تاع خطاب العرش كل عام تعاودوا لنا، وكل عام نفس الاسطوانه المشروخه. الحدود ما راح تفتح والجزائريين ما راح يصدقوك. ودائما بعد خطاب العرش دائما تصرى مصيبه. يعني بعد خطاب العرش تروح دير ديقه. ما عندهمش الكرامه والله، ما تربوش على الكرامه وعزه النفس. راك ملك، راك تقول تسمي روحك ملك. روح عفنا يرحم والديك، روح بعدنا لا اله الا الله محمد رسول الله. كل عام كل سنه، ومن بعد يجي الاذى اللي اكبر من الاذى اللي قبله. العام اللي فات قال لهم في خطاب العرش، انا نتذكر مليح، قال لهم ما تستعدوش الجزائريين وانا لا اسمح بخطاب الكراهيه تجاه الثوره الجزائريه وكلام معسول قالوا.
في نفس الليله ابرتوش، في نفس الليله هذاك سعيد ابرتوش اللي هو ابرنوس ابرتوش، في نفس الليله دار لايف شتم فيه الجزائريين. في نفس الليله انت الملك عمل خطاب في المساء، في الليل كان سعيد ابرتوش ديجا يسب في الجزائريين هو وسليمي.